السلام عليكم سينيور 2. معاكم ماسس أسماء عبد الحميد، وانتوا بتشوفوا قناة بيولوجي وذ أسماء. حل معاك موديل اكزام 4 المعاصر 2021. موديل اكزام 1 2 and 3 ممكن تشوفها من البلاي ليست الخاصة بامتحانات 2021 في القناة. تعالوا نبتدي أول سؤال. After eating a meal rich in fats, the highest concentration of fatty acids will be. طبعا حصل هنا hydrolysis للفاتس، هضم، وabsorption في الwall and small intestine، المنطقة أو جدار السمول intestine اللي بنسميها villi أو villi. بيحصل absorption من خلال، أو absorption of fats بياخد lymphatic route، بيبتدي من lacteal vessel، بعدين بيدخل في lymphatic system ويروح للهارت من خلال superior vena cava. يعني superior vena cava بتكون أكتر blood vessel containing high concentration of fatty acid. لكن hepatic vein inferior vena cava hepatic portal vein ده بيكون high concentration من الجلوكوز والأمينو أسيد اللي بتاخد البلاد route. transverse section in plant زي ما واضح قدامنا، يعني قطاع عرضي من ساق نبات immersed in colored water، مغموسة في مية ملونة colored water. انت عارف دي الفاسكولار باندل، والفلويم بيكون outward والزايلم inward من الداخل. الزايلم which is responsible for transporting water and minerals، يعني المنطقة دي اللي هيحصل لها colored أو هتتلون لأن بتمثل أو موجود فيها الزايلم المسؤول عن نقل المية، والمية colored فطبيعي الترانسفير section هياخد الشكل ده. Choice A. Number of red blood corpuscles in an adult person reaches 3 million cells per millimeter cubic. انت عارف طبعا ان normal amount الكمية الطبيعية في الميل بتكون من 4 ل 5 مليون cells per millimeter cubic، وفي الفيميل من 4 ل 4.5 مليون cells per millimeter cubic. يعني 3 مليون دي اقل من النورمال amount من الكمية الطبيعية، وبالتالي لما يقل الريد بلاد cells هيحصل decreasing أو هيقل ال percentage of hemoglobin. الهيموجلوبين ده البروتين اللي موجود on the outer surface of red blood cell، على السطح الخارجي من red blood cell. وطبعا الهيموجلوبين ده consists of بيتكون من امينو اسيد and iron، وبالتالي نسبة الايرن كمان هتقل، واحتمال كمان يحصل انيميا، يكون الشخص ده عنده انيميا. مش بس كده، كمان الشخص ده هيكون suffers from بيعاني من general weakness، ضعف عام، و high rate of cellular respiration، نهجان ومعدل سريع في التنفس، لأن نسبة الريد بلاد سيل قلت ونسبة الأكسجين كمان قلت، لأن الهيموجلوبين هو المسؤول أو هو اللي بيتحد مع الأكسجين في التو لونجز علشان يدخل جوه السيلز، جوه الخلايا. فكل ده هيحصل طبعا، وهختار تشايز دي. Increasing the rates of elements diffusion against the concentration gradient. كلمة against the concentration gradient يعني ال ions أو ال elements pass بتعدي أو transfer from low concentration to high concentration، وده معناه active transport. وانت عارف ان الاكتيف ترانسبورت دايما نيد او بيحتاج ATP او energy، فبيسألني كل ده يتوافق مع الاكتيف ترانسبورت او الكلمة اللي قالها دي against the concentration gradient except ما عدا increasing the active transport، ده يتوافق the absorption أو the plant need for more phosphorus. طبعا البلانت هنا هيحتاج more phosphorus علشان يكون ATP، لأن الأكتيف ترانسبورت بيحتاج أو needs ATP. increasing the respiration rates، طبعا معدل التنفس هيزيد عشان النبات يدخل أكسجين أكتر عشان يكسر
جلوكوز او food molecules ويطلع ATP اكتر لان الاكتيف ترانسبورت needs ATP except ما عدا absorption of macronutrients. ملهاش علاقة بالاكتيف ترانسبورت ان انا اختار الابزوربشن macronutrients ولا micronutrients، دي ملهاش علاقة بالاكتيف ترانسبورت اني اختار elements معينة يحصل لها absorb. قبل ما اقرا معاكم سؤال نمبر 5 خلينا نتفق على حاجة. Relaxation of atria is synchronized with the contraction of ventricles. بمعنى لما يحصل relaxation للتو atria أو التو chambers اللي فوق، في نفس الوقت ده بيحصل contraction للتو chambers اللي تحت ventricles. تعالوا نقرأ السؤال. The relaxation of the walls of right atrium is synchronized with the بيتزامن مع right atrium بيحصل له relaxation to be filled with blood عشان يتملى بالدم اللي جاي من الفينا كافا، وفي نفس الوقت كمان علشان نبقى عارفين ان الليفت اتريوم كمان بيحصل له ريلاكسيشن عشان يتملى بالبلد. بيحصل لهم ريلاكسيشن ويتملوا بالبلد، فلازم في نفس الوقت ده يتقفل الفالف ده عشان يتملوا بالدم، والفالف ده كمان يتقفل. يعني التراي كاسبيد فالف closed والميترال فالف closed مش open، فانا مش هاخد choice A or C. طيب في نفس الوقت اللي بيحصل فيه relaxation للwall of right atrium أو حتى left atrium بيحصل contraction للتو ventricles عشان pushing blood للبulmonary و pushing البلد للأورتيك. بديهي هيتفتح التو valves السيميلونر valves الأورتيك والبulmonary. فصح ان relaxation of the wall of right atrium synchronized with opening of pulmonary valve أو opening aortic valve، يعني choice B. The opposite figure illustrates a transverse section in plant root. بيسألني which of the following parts absorb water and minerals ions mainly. طيب انا مش هختار الروت هير. ليه مش هختارها؟ هختار الزايلم. تعالوا نفتكر مع بعض مين ال 3 main forces which responsible for اللي مسؤولين عن absorption الووتر والمينرالز اللي بيحصلوا في الزايلم. cohesion اللي بتحصل في الزايلم، وهي قوة التماسك بين الووتر مولكيولز وبعضها. adhesion وهي قوة التلاصق بين الووتر مولكيولز والوول اوف زايلم اللي طبعا thickened with lignin. والترانسبيريشن بول ودي أهم فورس، قوة السحب اللي arise بتنشأ من evaporation of water. لما الووتر هنا يحصل لها evaporation من الاستوماتا فيحصل decreasing للووتر concentration هنا، فيحصل هنا سحب من طبقة الميزوفايل فيقل concentration of water في المنطقة دي، وبالتالي يحصل سحب من الزايلم فيتولد pooling force أو قوة سحب بتبتدي من الاستوماتا وعشان تسحب الووتر من الروت هير. يعني وجود الروت هير مهم عشان يحصل absorption، بس الفورسز الأساسية المسؤولة عن الابسوربشن هي تحديدا البولينج فورس اللي بتحصل من خلال الزايلم. يعني هاخد choice which of the following helps in absorbing oxygen rapidly بسرعة from the blood that present in the two lungs. طبعا إن wall of alveoli يكون thin and large surface area، ده increasing gases exchange ويخلي passing oxygen from alveoli to blood vessels rapidly. Which of the following statement doesn't agree with the heart blood circulation؟ يعني مين في الستيتمنت دي لا تتماشى مع الهارت beats اللي بيحصل during heart beats أو during blood circulation. يعني مثلا when the two ventricles contract، two ventricles يحصل لهم contract
the valves between atria and ventricle closed. طبعا لازم التو valves دي اللي بين الاتريا والفنتريكل are closed عشان يحصل pushing للبلد بس في الاتجاه ده. فدي اوكي مش هاخدها، هو بيطلب مني doesn't agree. طيب هاخد بي كده when the two ventricle relax. لما التو ventricle هنا بيحصل relax to be filled with blood يعني عشان يتملوا بالدم. the semilunar valve closed. طبعا لازم الفالفز دي السيميلونر closed لما التو ventricle دي relax علشان to be filled تتملى بالدم، فلازم التو valves او السيميلونر valves دول يقفلوا. فدي اوكي معانا. طيب دي when the two atria contract. لما التو atria دي يحصل لها contract علشان تنزل البلد من فوق لتحت. التو valves between atria and ventricle opened بيفتحوا علشان ينزلوا البلد من الاتريا للفنتريكل. يحصل هنا contraction علشان البلد ينزل من فوق لتحت، وبالتالي لازم التو valves دي تفتح اللي بين الاتريا والفنتريكل. أما C when the two atria contract السيميلونر valve open. لا طبعا دي doesn't agree لا تتماشى. لما التو atria الحجرتين اللي فوق يحصل لهم contraction لازم علشان البلد ينزل من فوق لتحت والتو ventricle be filled يتملوا بالبلد، يبقى لازم كمان السيميلونر valve دي closed يقفلوا مش يفتحوا علشان يحصل او علشان التو ventricles be filled يتملوا بالبلد. فطبعا C doesn't agree لا تتماشى مع blood circulation. The fermentation in yeast fungus differ from fermentation in muscle fiber. اللي بيحصل في اليست fungus ده alcoholic fermentation و producing 2 ATP، واللي بيحصل كمان مع المسل فايبر او البكتيريا ده acidic fermentation و producing كمان 2 ATP. بس انت عارف ان ال ATP molecule containing from 7 to 12 calorie per mole. يعني مش كل ال ATP molecules are equal، ممكن يكون ATP carrying 10 ممكن ATP carrying 12. بس ال ATP اللي producing من alcoholic fermentation carrying more energy، فيها energy أكتر لأنك هنا كسرت bond أكتر among carbon atom وبالتالي طلعت energy أكتر. انت عارف ان الانرجي بتكون stored متخزنة في البوند. انت هنا في الالكوهوليك fermentation عملت breaking down ل more bonds وبالتالي releasing more carbon atom releasing more energy. عرفت ازاي ان انا كسرت هنا اكبر عدد من البوندز بين الكربون اتوم؟ تبص على البرودكت، شايف كربون اتوم في البرودكت اكتر، بالتالي انت كسرت البوند اكتر بينهم وطلعت more energy stored برضو في 2 ATP. بس ال ATP اللي produced من الالكحول containing more energy produced from acidic fermentation. يعني هختار choice A. البلانت هنا بيعمل photosynthesis process واضح جدا، والجاز بابل اللي produced طبعا هي الأكسجين. سؤال سهل. Which of the following statements describe بتوصف الإنزيم اللي موجودة في ال uncooked fruits؟ يعني ال uncooked foods طبعا بيكون فيها انزيم، والانزيم دي proteinic substance مادة بتتكون من بروتين. مع الحرارة بيتأثر الانزيم ده. طبعا انت عارف ان الانزيم دي sensitive to any thermal change، بتتأثر بأي تغيير في درجة الحرارة، وبالتالي لما بتبقى cooked أو بتصبح become inactive by heating and cooking. Study the opposite figure which shows the part of TS. وبيسألني هنا which of the following expresses the undifferentiated cells. undifferentiated cells يعني خلايا لسه ما حصلهاش تحور أو تمايز. بمعنى A هنا هو مشاور على الفلاوين، والفلاوين دي خلايا حصل لها differentiated تحورت، يعني كانت بارنكيما في الأول أو كانت اي نوع تاني من الخلايا غير انها تبقى فلاوين. لما البلانت حصل له growth كبر
الخلايا تحورت أو جزء من الخلايا حصل له differentiation وكون الفلويم. طيب بالنسبة ب نفس الكلام، دي خلايا حصل لها differentiation أو تحورت وكونت كامبيوم. هنا هفترض ان هو مشاور على الزايلم، وهقول ان سي هنا خلايا حصل لها differentiation او تحور وكونت زايلم. اما دي مشاور على البارينكيما سيلز، والبارينكيما سيلز في الحالة دي هي بارينكيما او سيلز ما بيحصل لهاش اي تحور او ما بيحصل لهاش اي differentiation، فانا هختار دي بارينكيما هي السيلز اللي ما حصلهاش differentiation. يعني ايه؟ بمعنى لو فكرت كده في الزايلم، الزايلم ده عبارة عن ايه؟ خلايا بنشيل منها البروتوبلازم. اصلا كان الزايلم ده كان بارينكيما، بس ايه اللي حصل؟ الخلايا بقت elongated طويلة، وحصل vanished للبروتوبلازم اللي جوه، والinner wall thickened اترسب عليه lignin. يبقى كده الزايلم هنا حصل له differentiation، كان بارينكيما وحصل له differentiation. انا بقى هختار choice دي، والتشويس هنا او الاجابه هنا معناها احنا اخترنا البارينكيما اللي لسه ما حصلهاش تحور او differentiation. From which do the walls of blood vessels end that spread between the cells of liver tissue are formed. البلاد فيسلز او نوع البلاد فيسلز، الاوعيه الدمويه surrounding اللي بتحيط وبتنتشر بين الخلايا هي البلاد كابيلاريز. والبلاد كابيلاريز consists of tissue نسيج called epithelial layer أو epithelial tissue. والepithelial tissue ده هو امتداد للطبقة الداخلية اللي موجودة في الارتري أو الفين. يعني مثلا الارتري بيتكون من سموث ماسل من بره وطبقة من الابيثيليال من جوه. ابيثيليال بتبطن الارتري، والارتري ده بيتفرع على ارتريولز، والارتريولز دي بتتمد او يحصل لها اكستنشن عشان تكون البلاد كابيلاريز اللي سراوندينج محيطه بالخلايا. البلاد كابيلاريز دي زي ما قلنا epithelial layer. Study the opposite graph which describes the organic compound that are formed during cellular respiration inside cytoplasm. cytoplasm كده أنا على طول هفكر في الجلايكوليسيس، هي اللي بتحصل في السيتوبلازم. In case of deficiency of oxygen، الأكسجين مش موجود كده خلاص أنا أتأكد إن ده anaerobic respiration، يعني acidic fermentation or alcoholic fermentation. فالجراف ده describe ايه او بيوصف ايه؟ الجراف ده describe الاسيدك fermentation اللي بيحصل في البكتيريا. طب ليه انا بقول acidic fermentation؟ هبص للنمبر اوف كربون اتوم. الجلوكوز 6 كربون اتوم، والكومباوند اللي produced from acidic fermentation الجلوكوز 3 كربون اتوم. فانا علشان 3 كربون اتوم و6 كربون اتوم بيمثل الجلوكوز، و3 كربون اتوم بيمثل اللاكتيك اسيد، انا هاخد البكتيريا. Child ate a meal containing wheat and milk، يعني نقصد هنا starch and protein. بيسألني عن ال suitable pH المناسبة for the action several enzymes together to digest this meal. ال pH المناسبة هي 8 pH، لأن digestion أو hydrolysis هضم البروتين والستارش together بيحصل في المنطقة دي by the action بمساعدة البنكرياتيك جوز اللي بتخرج من البنكرياس. والبنكرياتيك جوز including ترابسين اللي هيعمل او ترابسينوجين اللي هيتحول بعد كده لترابسين فيعمل هضم للبروتين، والبنكرياتيك اميليز اللي هيعمل هضم للستارش. وده طبعا هيكون في pH 8، واللي بيعمل ال pH 8 دي هي الصوديوم بيكربونات اللي بيخرج مع الانزيمز دي من البنكرياس. يعني البنكرياتيك جوز المفروض انها including بتشمل على الصوديوم بيكربونات اللي بيعمل لنا pH 8 مناسبة علشان تشتغل الانزيم دي الاميليز والترابسينوجين واللايبيز. Which body organ can perform the formation and destroying of two types of blood components؟ يعني مين الأورجان في جسمنا اللي بيعمل
بيكون وبيعمل destroying two blood components. أقرب إجابة للصح هي spleen. السبلين ده organ مهم جدا في الليمفاتيك سيستم. هو بيعمل production أو بيكون ال red blood cell وبيكون كمان ال white blood cell، وفي نفس الوقت بيعمل destroying senile red blood cell. red blood cell العجوزة أو الابنورمال بيخلصنا منها، فكده بيعمل destroying. بس الحقيقة هو مش بيعمل destroying للوايت blood cell، هو بيعمل تخزين storing للوايت blood cell اللي المفروض هتعمل engulf تبلع الميكروبس وتنقي الليمف من الباثوجين أو الأمراض. فهي أقرب إجابة للصح. Graphs describe the evolved oxygen amount from the plant during morning hours. During morning hours يعني plant بيعمل photosynthesis process، يعني the amount of oxygen increases gradually as the time passes. طبعا choice A. Study the opposite graph which shows some product process of photosynthesis process. الجراف ده زي ما انت شايف في amount of ATP produced، عدد أكبر من ال ATP produced. ده هيوديني على light reaction، ده أول part أو أول stage من ال photosynthesis process وهي production ATP. يعني الجراف ده بيمثل ال light reaction. ال light reaction اللي بيحصل في releasing للأكسجين، فأنا هختار releasing oxygen gas اللي indicates اللي بيوضح أو بيشير للlight reaction. الدياجرام ده بيوضح gases exchange اللي بيحصل في الالفيولاي. الالفيولاي أو الجاز اللي pass from alveoli to blood capillaries هو الأكسجين جاز. هي المفروض بتدخل أكسجين من التو لونج. X هيمثل الأكسجين جاز، الجاز اللي بيدخل من الألفيولاي للبلاد كابيلاريس أو البلاد فيزل. والجاز اللي بيخرج من الألفيولاي للإير هو الكربون دايوكسيد جاز اللي بيخرج من البلاد فيزلز أو الألفيولاي للإير. طيب قبل ما أقرأ معاكم سؤال 20 عايز أوضح معاكم حاجة. اللي بيحصل بعد الجلايكوليسيس بعد ما يحصل اوكسيديشن للجلوكوز للبيروفيك اسيد، البيروفيك اسيد لو ما لقاش الاكسجين هيضطر يعمل انيروبيك ريسبريشن. تمام، والبيروفيك هنا هيحصل له ريدكشن من البيروفيك لللاكتيك اسيد، يعني البيروفيك حصل له ريدكشن. ريدكشن يعني ايه؟ ريدكشن يعني يستقبل هيدروجين اتومز. طيب الهيدروجين اتومز هيجيبها منين؟ هيجيبها من الكو انزيم ناد اتش، هياخد من الهيدروجين دي، وبالتالي الكو انزيم هنا بيحصل له اوكسيديشن لانه فقد هيدروجين او حصل decreasing number of hydrogen. يعني reduction للبيروفيك اسيد معناه اوكسيديشن للكو انزيم ناد اتش. تعالوا نقرا مع بعض السؤال. Respiration occurs with high rate after performing a running race. هو كان run بيجري بيعمل aerobic respiration بيطلع ATP وكله تمام. بعدين بيقول هنا بعد كده حصل high rate of respiration أو respiration occurs with high rate. الجسم هنا بيسألني ال body works on إيه؟ هو بينهج، يعني بيحاول يدخل أكسجين كتير للجسم علشان الأكسجين consumed استهلك في الرانينج ريس، فبيحاول يعمل anaerobic respiration. وبالتالي الanaerobic respiration هنا معناها reduction للبيروفيك أسيد أو oxidation للكوإنزيم. فأنا عندي هنا two choice يعني the same تقريبا نفس الإجابة، reduction للبيروفيك و oxidation of NADH، فأنا هاخد oxidation of NADH. Which of the following plant leaves produces greater amount of oxygen at daytime؟ هاخد طبعا اللي بتعمل oxygen أكتر أو اللي produces oxygen أكتر هي اللي فيه high rate of photosynthesis process اللي containing more chlorophyll pigments، وهي أكتر واحدة. What is the similarity between glycolysis and Krebs cycle؟ glycolysis and Krebs cycle شبه بعض في إيه؟
both of them occurred in the absence of oxygen. الاتنين بيحصلوا في غياب الأكسجين. Glycolysis مش بتحتاج أكسجين، وعشان كده بتحصل في الأيروبيك والأناerobic respiration. والكريبس سايكل الأكسيديشن هنا بيحصل in the absence of oxygen، في غياب الأكسجين. وطبعا الأكسيديشن هنا بيحصل by losing electrons. both of them producing ATP. هنا في ATP, one ATP molecule produced for one Krebs cycle، وهنا كمان ATP produced. coenzyme أو production of coenzyme NADH، يعني بيخرج هيدروجين received by NAD coenzyme NAD، ونفس الكلام بيحصل في الجلايكوليس. The opposite graph illustrates that changes in the blood pressure for each of the left atrium and left ventricle during heartbeats. Determine حدد the time at which the mitral valve closes. ده mitral valve أو bicuspid. امتى closed بيبقى مقفول؟ closed لما بيحصل contraction لللeft ventricle to push blood عشان يزق الدم للأورت. وطبعا لازم يبقى مقفول علشان الدم يضطر يروح في اتجاه واحد هو الأورت. فطبعا الوقت اللي بيقفل فيه الميترال فالف هو الوقت اللي بيكون أعلى، هو الوقت بتاع الكونتراكشن اوف ليفت فنتريكل، يعني أعلى بلاد بريشر اللي بيحصل طبعا في ليفت فنتريكل علشان بوش البلد لكل الجسم through من خلال الأورت. The entrance of oxygen or air differs in the stem of herbaceous plant from the woody stem. الherbaceous plant زي البقدونس، الجرجير، الملوخية، والأكسجين هنا بيدخل من الاستوماتا، بعدين يتحرك بين الانترسيلولار سبيسز، المسافات البينية، طبقة الميزوفايل، ويخش الزايلم ويتفرع في كل بارتس، كل أجزاء النبات. يعني بيبتدي من الاستوماتا. لكن في الودي ستيم الشجر الضخم ده في حاجة مختلفة، في تركيبات أو شقوق في الجذع اسمها لينتيكلز، عديسات ممكن يدخل منها الأكسجين جاس ويتوزع أو يحصل له ترانسلوكيشن to all body parts. يعني differ هنا في الودي ستيم ممكن يدخل من لينتيكلز، لكن من الherbaceous plant ممكن يدخل من الستوماتا. The role of enzymes is restricted، مقصور على digestion of food only. لا طبعا wrong. عندنا respiratory enzymes درسناها أو بيقوم عليها الأيروبيك والأناerobic respiration، especially في الأناerobic respiration اللي بيحصل in the absence of oxygen، في غياب الأكسجين، بس بيحصل by the help of respiratory enzymes. The opposite figure illustrates the change in the number of ADP molecules in the cell with passing the time. مع الوقت number of ADP increases. ال ADP produced بيخرج لما بيحصل consuming أو استهلاك لل ATP. يعني more ATP أو consuming more ATP معناها more energy released and production more ADP molecules. ال ATP بيرجع ADP تاني بعد ما بناخد منه الانرجي، معناها السيل is active.